انا تو نهبط في كرهبة باش ندخلها نردها تونسيه، مش نحطها نون تاء. طلبوا عليا اوراق معينه، جبت ورقة من قنصليه، oui، جبت ورقة من قنصليه فرنسا اسمها ال fiche de mouvement باش تبين لي انا عندي اكثر من عامين في فرنسا. الورقة هذه جبتها من قنصليه نتاع تونس في فرنسا. نوصل بها هوني يقول لي صحيح قانونيه، ما مش معتمد بها. علاش مش معتمد بها؟ هاي خارجه من قنصليه وفيها رقم عدد من الاجانب نتاع هذه اللي يقضوا فيها الحدود الاجانب، فيها عدد ال dossier ونجم نوريها لك، عندي فوق مني، كنت تنجموا تصوروها وتوريوها. ولكن voilà، معناتها هذه من الحاجات. تو انا جاي باش نقضي اموري، عندي 3 semaines وطلبت dossier حضرته كما هو، وبعثني انت نجيبه من القنصليه نتاع تونس، وبصفه غير مباشرة تقول لي لا، هذاك خليه عندك. ما مش ماشيين هنا. واذا كان القنصليه نتاع تونس تعطيك اوراق مش معتمد بها هوني، علاش ماشيين هنا؟ ومع العلم عندها شهرين ونص باش وصلتني. معناتها الادارة في تونس هنا و tout ce qui مشاكل ادارية واستخراج نتاع اوراق ووثائق، ما فماش communication. وكيفاش معناتها ورقة نخرجها انا من القنصليه التونسيه، من السفارة في تونس، وتجي لهنا يقول لي غير معتمد بها؟